السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في الفيديو آخر وجديد، متمثل في شرح للدرس الثاني تحت عنوان الطلب والعرض والتوازن. من خلال عنواننا نلاحظ أن العنوان مقسم إلى 3 أجزاء. الجزء الأول متمثل في الطلب، والجزء الثاني متمثل في العرض، أما الجزء الثالث والأخير متمثل في التوازن. وبالتالي سوف نحلل كل عنصر على حدة. أولا الطلب مقسم كذلك إلى مكون من 4 عناوين أساسية، أو 4 عناصر أساسية. العنصر الأول متمثل في تعريف الطلب تحت عنوان طلب الفرد على السلعة ما. ماذا نقصد بها؟ طلب الفرد على سلعة ما هي الكمية التي يرغب الفرد في شرائها. يشترط على الطلب لكي يكون تحت تعريف الطلب أن الفرد يشترط عليه الرغبة في الشراء، الرغبة في شراء سلعة ما، سلعة معينة نرمز لها X، هي الكمية التي يرغب الفرد في شرائها خلال فترة زمنية معينة. فترة زمنية معينة نقصد بها الفترة التي يكون فيها المستهلك أو الفرد، يعني قد تكون اليوم، قد تكون غدا، قد تكون الأسبوع القادم، قد يكون الشهر القادم، قد يكون الآن، إلى غير ذلك. وبالتالي لا نعرف الفترة الزمنية التي يرغب فيها الفرد في شراء السلعة، وبالتالي نرمز لها بالفترة الزمنية معينة. نعيد التعريف: هي الكمية التي يرغب الفرد في شرائها خلال فترة زمنية معينة. هذه الكمية تشكل دالة، وتشكل دالة تتأثر أو تتوقف على مجموعة من العوامل ومجموعة من المؤثرات التي تؤثر في الطلب. لنأخذ على سبيل المثال المؤثرات التي تؤثر في الطلب. ما هي؟ أكيد سعر السلعة هو المؤثر الأساسي، سعر السلعة. والمؤثر الثاني هو الدخل النقدي للفرد. والمؤثر الرئيسي الثالث هو الأذواق، أذواق المستهلك، أذواق الفرد. ورابعا أسعار السلع الأخرى. أسعار السلع الأخرى متمثلة في السلع الكمالية، السلع المكملة إلى آخره، البديلة، وهكذا. هذه نقصد بها أسعار السلع الأخرى. والعادات والتقاليد وإلى غير، إلى مجموعة كبيرة من المؤثرات التي تؤثر في الفرد أو تؤثر في طلب الفرد أو في الكمية التي يرغب الفرد في شرائها. وهناك المؤثرات، هناك من تكون مباشرة التي تؤثر مباشرة في طلب الفرد، وهناك مؤثرات تأثيرها غير مباشر. وأما تأثير المباشر هناك أيضا تتفرق ما بين تأثير أساسي وقوي وكبير، تأثير كبير على طلب الفرد، وهناك من يؤثر على الطلب تأثير سلبي أو تأثير يهمل أو تأثير متوسط. وبالتالي تختلف درجة التأثير المتغير أو العامل على طلب الفرد على السلعة. وهكذا في هذا الدرس سوف نركز على 4 مؤثرات أساسية التي تؤثر وبطريقة مباشرة تؤثر في الكمية التي يرغب الفرد في شرائها، ألا وهي التي ذكرناها سابقا، ألا وهي سعر السلعة محل الدراسة. سلعة مثلا طماطم، سلعة بطاطا، سلعة كرسي، خزانة، إلى غير ذلك. ال4 هذه: سعر السلعة. ثانيا الدخل النقدي للفرد. أكيد الدخل النقدي للفرد لما يكون الفرد ذو دخل كبير يكون استهلاكه كبير، أكيد، وطلبه على السلع كبير جدا. وأما على خلاف ذو الدخل المحدود، يكون ذو ميزانية محدودة إلى آخره، بتكون بكميات قليلة.
هذا الإشارة بالنسبة للنقطة الثانية هو الدخل النقدي للفرد. بينما المتغير الثالث الأساسي يجب أو يجب علينا دراسته هو الأذواق، أذواق المستهلك. أذواق المستهلك تلعب دور كبير جدا في الكمية التي يرغب الفرد في شرائها. هناك من يرغب الفرد، هناك من يريد استهلاك سلعة معينة بقوة، وهناك لا يريد استهلاكها. يعني الأذواق تلعب دور كبير جدا في تأثير طلب الفرد على الكمية التي يرغب الفرد في شرائها. والمتغير الأخير أو العامل الأساسي الأخير والمباشر هو أسعار السلع الأخرى. كذلك أسعار السلع الأخرى لديها تأثير مباشر على الفرد في استهلاكه للسلعة. مثلا لو يريد الفرد شراء الحلويات، هناك عدة أنواع وأصناف من الحلويات. إن أراد المستهلك ولم يكن لديه ذوق معين في استهلاك سلعة معينة، يكون تحت تذبذب ما بين اختيار حلوى إكس، حلوى إجراك، حلوى زادة. وبالتالي وهناك سلع أخرى مقارنة بها، مثلا المشروبات الغازية إلى غير ذلك. المشروب الغازي هو سلعة بديلة للمستهلك. إن كان سعر الحلوى مرتفع، قد يوجه رغبته وإرادته في أو طلبه من الحلويات إلى المياه الغازية مثلا. على سبيل المثال، هذه اللي نقصد بها أسعار السلع الأخرى، قد تكون بديلة أو مكملة. هذا هم 4 عوامل أساسية في دراسة طلب الفرد على السلعة التي سندرسها في درسنا. وعند دراستنا هناك 4 متغيرات، والمطلوب علينا دراستها جميعا، ولكن لا نستطيع دراستها في 4 مباشرة. فعلينا تثبيت أو ترك عامل واحد أو متغير واحد، تركه. مثلا على سبيل المثال سعر السلعة نتركها تتغير مجهولة كمتغير. أما بقية العوامل الثلاث، الأذواق وأسعار سلع أخرى والدخل النقدي، نقوم بتثبيتها، وبالتالي نرمز لها ولا نضع لها بين قوسين مع شرط ثبات باقي العوامل. على سبيل المثال نأخذ الدالة التالية: 8 ناقص بي إكس. كي دي إكس تساوي 8 ناقص بي إكس. ماذا نقصد بهذه الدالة؟ كي هي كونتيتي، كمية الطلب. دي هو دوموند، طلب الفرد. إكس هي سلعة، إكس سلعة معينة. وبالتالي كي دي إكس تساوي 8 ناقص بي إكس. لو نراعي في هذه الدالة جيدا، سنجد بأنه العنصر الوحيد المتغير هو بي إكس، سعر السلعة. أما العوامل الأخرى، الدخل النقدي، الأذواق، وأسعار سلع أخرى، ما بها أجل، إنها ثابتة. وبالتالي نقوم أو نضع ما بين قوسين شرط ثبات باقي العوامل. هذا المفهوم إن شاء الله تكون مفهوم الدالة. يعني لما نغير عنصر واحد من ال4 الباقية نقوم بتثبيتها. قد نغير الدخل النقدي مثلا 8 ناقص R، العنصر المتغير هو الدخل النقدي R، أما بقية العوامل ثابتة متمثلة في 8. إذا كانت مثلا 8 ناقص بي إكس، عفوا بي إجراك. بي إجراك هو أسعار السلع الأخرى. أما العوامل الأخرى، سعر السلعة والأذواق والدخل النقدي، فهي ثابتة. وبالتالي لفهم ولمزيد من الفهم نقوم بوضع المثال التالي. لنفترض لدينا الدالة التالية: كيو دي إكس تساوي 8 ناقص بي إكس مع شرط ثبات باقي العوامل. لو نريد
تحليل ظاهرة الطلب كما قلنا في الدرس الأول. الظاهرة الاقتصادية على كل الاقتصادي دراسة ظاهرة معينة. كيف يدرسها؟ أولا يحدد المتغيرات التي تؤثر في الظاهرة كما حددنا في ظاهرة الطلب. حددنا المتغيرات الأساسية المفروضة علينا أو الأساسية مباشرة تؤثر على طلب الفرد، هي سعر، دخل، أذواق، وأسعار سلع أخرى. قمنا بتحديد العوامل الأساسية. الآن مع الخطوة الثانية نرمز لكل متغير أو مؤثر برمز رياضي. مثلا سعر سلعة نرمز لها، سعر سلعة أكيد محل دراسة التي نقوم بدراستها هي بي إكس، والدخل النقدي هو ار. أما الذوق نرمز له مثلا اش، نرمز له اش. أما المتغير الرابع نرمز له بي إي، مثلا بي إي أو بي إجراك. بي إجراك يعني أسعار السلع الأخرى سواء كمالية أو مبدلة أو مكملة حسب طبيعة نوع. سوف نأتي إلى هذه النقطة وسنحلل كل متغير بإذن الله. بعدما وضعنا لكل متغير رمز، الآن ترجمناها إلى معادلة على شكل Q دي إكس تساوي 8 ناقص بي إكس. والخطوة التي تليها نقوم باختيار الطريقة المناسبة لحل هذه المعادلة. على سبيل المثال نريد احنا تحليل هذه الظاهرة. كيف نقوم بتحليلها؟ من خلال رسم بياني لكي يساعدنا في تحليل هذه الظاهرة، ظاهرة طلب الفرد على سلعة ما. كيف نقوم برسم البياني لها؟ نقوم أولا برسم جدول بي إكس وكيو إكس. نقوم بافتراض قيم بي إكس ونقوم بتعويضها في الدالة ونملئ الفراغات. على سبيل المثال نفترض في الجدول صفر، نفترض السعر هو صفر. لو عوضنا في الدالة كيف تصبح؟ كيو دي إكس تساوي 8 ناقص صفر. إذا كيو دي إكس تساوي 8. أحسنتم. نضع في النتيجة في الجدول. لو عوضنا رقم واحد في الدالة فتصبح 8 كيو دي إكس تساوي 8 ناقص 1. نتيجة 7. أجل 7 نضعها في الجدول. لو نضع نفترض قيمة رقم 2، نعوض 8 ناقص 2 تساوي 6. نعم صحيح. وهكذا إلى غاية رقم 8. لو عوضنا 8 تصبح النتيجة 0. 8 ناقص 8 تساوي 0. وهكذا تحصلنا على جدول هذا اسمه جدول الطلب بالفرد على سلعة X خلال فترة زمنية معينة مع شرط ثبات باقي العوامل. مادام الدالة فيها سعر سلعة، العنصر المتغير الوحيد فيها هو بي إكس، العوامل الأخرى هي ثابتة. لا ننسى بين قوسين شرط ثبات باقي العوامل الأخرى يجب أن تكون ثابتة. لماذا؟ لكي أو من أجل تسهيل عملية الدراسة، لأننا لا نستطيع دراسة بمستوانا سنة أولى جامعي، بمستوانا لا نستطيع دراسة المتغيرات في 4 مباشرة في آن واحد إلا بمصفوفات وإلى غير ذلك من الصيغ الرياضية التي تفوق مستوانا، المستوى السنة الأولى. وإن شاء الله سوف تتدرجون في السنوات السابقة وتدرسون مختلف الطرق الرياضية لتحليل مثل هذه العمليات. ولكن نعود إلى درسنا. تحت عنوان الجدول هذا، نعيد الجدول تحت عنوان طلب الفرد على سلعة إكس
خلال فترة زمنية معينة، لأنه لم يحدد على الشهر أو السنة أو الأسبوع أو التاريخ، لم يحدد في المثال هذا، لم يحدد لنا الفترة الزمنية، وبالتالي نقول جدول طلب الفرد على سلعة إكس خلال فترة زمنية معينة بين قوسين مع شرط ثبات باقي العوامل. من خلال الجدول هذا نقوم بالرسم البياني. كيف نرسم رسم البياني؟ نقوم برسم خط أفقي وخط أفقي وعمودي، وأفقي. خط العمودي هو محور التراتيب، نضع فيها بي اكس الأسعار السلع الأخرى لأنه هو المتغير. أما دي هي الكمية التي يرغب الفرد في شرائها. نعود لماذا وضعنا بي اكس في المحور التراتيب، لأنه نعود إلى تعريف طلب الفرد. هي الكمية التي يرغب الفرد في شرائها الناتجة عن تغير في سعر السلعة، ناتجة عن تغير. يعني من هو المتغير ومن هو الناتج؟ إذا المتغير هو بي إكس. وبالتالي برسم وبتعيين كل زوج من الجدول نقوم برسم البياني ونتحصل على المنحنى التالي. لو نلاحظ في المنحنى نلاحظ أنه كلما يرتفع سعر السلعة الكمية من الذي يسمح لها تقوم بالانخفاض. على سبيل المثال لو ارتفع سعر سلعة البطاطا، يرتفع سعر البطاطا، أكيد المستهلك سوف يخفض من شرائه لسلعة البطاطا مثلا. إذا هناك علاقة عكسية بين سعر السلعة والكمية التي يرغب الفرد في شرائها. وبالتالي نقول بأنه طلب الفرد كلما يرتفع سعر السلعة كلما انخفضت الكمية التي يرغب الفرد في شرائها، والعكس خلال فترة زمنية معينة مع شرط ثبات باقي العوامل. والعكس صحيح كذلك، كلما ينخفض سعر السلعة زادت الكمية التي يرغب الفرد في شرائها خلال فترة زمنية معينة مع شرط ثبات باقي العوامل. هذا فيما يخص النقطة الأولى. قبل أن نتطرق النقطة الثانية نقوم بتسمية المنحنى. المنحنى كهو كجدول، جدول تحت تسمية جدول. نعود إلى الجدول. جدول هو جدول طلب الفرد على سلعة إكس خلال فترة زمنية معينة مع شرط ثبات باقي العوامل. كذلك المنحنى تحت تسمية منحنى طلب الفرد على سلعة إكس خلال فترة زمنية معينة مع شرط ثبات باقي العوامل. هذا بالنسبة للمنحنى. هنا كلما وبالتالي في تحليلنا المنحنى يعبر عن ماذا؟ يعبر على الكمية التي يرغب الفرد في شرائها خلال فترة زمنية معينة، وتقابلها الأسعار، تقابل كل كمية سعرها الخاصة مع شرط ثبات باقي العوامل. ونلاحظ من هذا الجدول بأن هناك علاقة عكسية بين السعر والكمية. تترجم هذه العلاقة بمصطلح اسمه قانون طلب سالب الميل. إذا وهو العنصر الثاني من الدرس. العنصر الثاني من الدرس تحت تسمية قانون طلب سالب الميل. لو يطرح علينا سؤال ماذا يقصد بقانون الطلب سالب الميل، إذا الإجابة هي قانون طلب سالب الميل هو العلاقة العكسية بين سعر السلعة والكمية التي يرغب الفرد في شرائها خلال فترة زمنية معينة وبين قوسين مع شرط ثبات باقي العوامل. ما دام هناك متغير سعر السلعة العوامل الأخرى ما بها؟ نعم إنها إنها ثابتة، نشير إليها بين قوسين مع شرط ثبات باقي العوامل. إذا نعيد قانون طلب سالب الميل
هو العلاقة العكسية ما بين سعر السلعة والكمية التي يرغب الفرد في شرائها خلال فترة زمنية معينة، ومع شرط ثبات باقي العوامل. هذا فيما يخص النقطة الثانية، هو قانون طلب سالب الميل. نأتي الآن إلى النقطة الثالثة. النقطة الثالثة هو انتقال منحنى الطلب. لما يكون متغير، لما ندرس مثلا نعود للمثال السابق، نجد في الدالة بأنه كي دي تساوي 8 ناقص بي إكس. لما نرى أنه سعر السلعة هو الذي يتغير، يكون تحليلنا على نفس المنحنى. يعني المنحنى نقوم بتحليله، والانتقال يكون على نفس المنحنى على نقاط مختلفة خلال فترة زمنية معينة. أما إذا تغير أحد العوامل المفترض ثباتها، لما نقول نحن إذا تغير سعر السلعة العوامل الأخرى نفترضها بأنها ثابتة. لو تغير الدخل النقدي أو الأذواق أو أسعار السلع الأخرى، هنا الدراسة لا تقتصر على، أو الانتقال لا يكون على المنحنى، على نفس المنحنى، بل ينتقل المنحنى الطلب إلى أعلى أو إلى أسفل، ينتقل إلى أعلى أو لأسفل. نعيد، إذا تغير أحد العوامل، إذا تغير أحد العوامل المفترض ثباتها، سواء الدخل النقدي أو الأذواق أو أسعار السلع الأخرى، إذا تغير تكون الدراسة هنا في المنحنيين على الأقل للإشارة بأن المنحنى انتقل. المنحنى الأول والمنحنى الثاني، سواء الأول هو الأصلي والثاني هو يمثل انتقال، أو العكس،